عليكم صحابي، كيدايرين لاباس عليكم؟ اليوم جيناكم بمدينة حنيفرة من الأجمل المدن. وكاين الكوادر نحكي هنايا ولكن ما يمكنش، وكاين الحرارة. وشوفوا معايا المناظر. اطلع السلام عليكم. حنيفرة مدينة واعرة بزاف، الطبيعة ديالها واعرة، ولكن تعشينا فيها وما بدناش. ويتحبني صوت لكم بالليل، ولكن تلقيت راسي ما صورت والو. ومشينا واحد المدينة اخرى، الا مشيتي لا يتحب بحال مشيتي لطوكيا. لاباس عليكم؟ بخير. شوفوا الطبيعة. هادي نقول لكم البلاصه اللي كاينين فيها، تكتبوا لنا في الكومونتير وقولوا لنا اشنا هي البلاصه اللي كاينين فيها دابا حنا. عاد غادي نقولها عليكم. هو داكشي اللي خبيت عليكم البارح بالليل، وقلت لكم حتى الغدا نوريكم. وحنا يجينا الاجمل مدينه هي مدينه افران. تكون ديكشي جليسه بحال هكا. الله
السلام عليكم. دابا بغينا نجربو الترام. إفران دابا هاكا نبداو كيتجمعوا الناس كتسمع داكشي ناضي. باش نمشيو. لا انا نجيب ديال الكبار اش غادرهم على كبيرة. اش دير دابا حنايا كنتواجدوا في عين فيتري. بحال بين تلاح. السلام عليكم. اليوم غادي نتلاح. دابا ولا يني ساكت. أبي غاسي شوية راه. أبي الأمريكان ميدا يا سلام. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
عرفتي اش كيتسمى كيقولوا لي الافرانيين كيقولوا لي فلس. هو فلس. الله انا من داك الشجره بحال كيهبط ولكن مريض كيدير بحال كيبكي حلويات